en sécurité في كازا. يعني نقدر نجبد التابلت ديالي، نجبد ال porte ديالي، يعني الحمد لله كاين الامن. mais واحد la note بغيت نطرق لها، يعني الدراري en général، les gars، يعني كيتوسعوا علينا، يعني لا حبذا ان الامن ينطلق لهذا، يدخل في هذا la note، يعني وتكون واحد القوانين زجريه انه تطبق على اي دري تبسل على شي بنت في الزنقه. et tout، حيت كتقلقونا، je me dérange، c'est tout. استثنائيه، وكل الوديانات انتو عمرو والطرق كاملين انتو الاكثر ديالهم انتم مقطوعين على صعيد ديال الاوديه. ووزارة التجهيز والنقل انتو والسلطات العمومية انتو والدرك الملكي والوقاية المدنية وجميع السلطات انتو عبئوا جميع الامكانيات ديالهم، ودرنا العلامات ديال الشوير وحاولنا انتو باش انتو حتى واحد ما يدوز، وقلعنا الطرقان. الا ان انتو بعد انتو التهورات انتو ديال بعد السائقين انتو الله يسمح لهم انتو بعد ما هما اللي تيجعلوا انتو. والامن ما عرفتش ان البلاد فيها رجاله ولكن ما باينينش. بغينا نعرفوا الرجالة فين مخزونين، فين كاينين، اللي عندهم روح المواطنة، اللي خدموا هاد البلاد بروح مواطنه، ماشي بالغش وبالرشوه وبقلة الايمان على البلاد، لان بلادنا زوينة ولكن ما زويناش وموسخه، الناس فيها اوباش، الناس فيها موسخين، الزناقي موسخين، الكرارسه موجودين، زعما واحد الحالة اللي هي ما كتشرفش المغرب. اعتقلوا ولاد الدرب كل شيء وهذاك الشيء والعائلة، ما نمشي للغربه وهذاك الشيء باش نعتق المغاربة كاملين وهذاك الشيء. هي بصح. وكاع اللي عند الدار وهذاك الشيء نصبغها ونقادها ونصرعها. هما ثلاثة ودخلوا في الحيط، جاو بالزربه ودخلوا في الحيط، اللي دخلوا في الحيط لقاوه صحيح ورجعوهم من اللور، ومن بعد دازو direct ودخلوا في هذا الشوك، خرجهم عاوتاني لل chantier. وكانوا هذوك الدراري جايين 6 وتلاقاو مع هذوك 5 سابقين وواحد من وراهم، هذوك 5 ضربهم كاملين، خرج فيهم كاملين، وهذاك السادس بقى في اللور، هو غير بقى تيشوف، بقى مسكين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. هذا خرج جماعي نتمناو كاع شباب مدينة المحمدية وشباب العربي كافة، ونستقطب كامل الشباب العربي باش يتحولوا من يتظاهروا، باش يتحولوا مزيان، يكون عندهم الاقبال هادشي ويكون عندهم تعويل، وفي يعني جميل جدا يديروا بحال هاد يعني كيساهموا في اطار التنمية البشرية، وهذا زوين جدا وجميل، يعني باش حتى الشباب ما يمشيوش لشي حوايج اللي هي غادي تخليهم يعني وخليهم ساهلين جدا. أغلى شيء عندك في الحياة اللي تقدر ما عرفت شنو دير من أجله، تقدر تجاهد على شي حاجة ما كايناش من أجل الحب فاتت. علاش؟ سولي هادشي، لأن الحب خلق الذكر والأنثى. احسن سهره في حياتي غنتفرج لها هي هذه. انا حلم واحد هو اللي عندي في حياتي، ما كنحلم حتى بشي حاجة، كنحلم هي نشوف الشاب ديالي. الجيل ديال كاس افريقيا خاصوش يتاجل، خاصو يبقى باش يجينا داك المرض ديال الايبولا، باش يجي يتقعد بنادم شوية. راه بزاف ديال الشباب ما خدامين ما والو، خاص يبقى ايبولا ينتشر بزاف، على الاقل ينقصوا بنادم. عرفت شنو الحاضر؟ شوف كاين اللي مريحه في قهوة حاضر ما قادرش يدير شي حاجة في حياته، ما لاقيش خدمة. اذا المرض ديال الايبولا خاصو يجي للمغرب، هكذا غادي يفيد البلاد بزاف وغادي ينقص بنادم، الهايش ما غاديش يوقع. اذا ايبولا مرحبا بك. تم. الوسط العلمي تنبغيه حيت يعلموني الحوايج، الارنبات وداك الشيء، الحيوانات تعجبني بزاف.